السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هاد الفيديو في احسن حال ونتمنى تكونوا بخير. غنشارك معكم هاد الحبه السوداء او حبه البركه مع العسل. جربتها الوالده عندي ولقات واحد النتيجه زوينه وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. حبة البركة والحبة السوداء فهي مهمة للجسم وتتنشط الذاكرة، مهمة للجهاز التنفسي. يعني الصدر مهمة لي بزاف. فالوالدة كانت تتعاني من جاتها واحد المنزلة وتتعاني من الصدر ديالها، ما قدرش تبقى تنفس وداك الشيء. فعندها صعوبة في التنفس في الصدر ديالها، وجربتها ليها وكانت عطاتها واحد النتيجة زوينة. هاد الوصفة اللي هي الحبة السوداء مع العسل فهما تيكملوا بعضياتهم، تعطي واحد النتيجة زوينة. هذه واحد السيدة من العائلة كانت تديرها لولدها ولراجلها، والوالدة مني مرضات ما خلات ما دارت، فانا تفكرت هاد الوصفة وقلت نجربها ليها وعطات واحد النتيجة وقلت نشاركها معكم. فانا اصلا درت ليها كمية وحده اخرى، ولكن هذه قلت نشاركها معكم. راه زوينه بزاف بالنسبه اللي عنده هكا واحد كما قلت لكم واحد الحرقه في الصدر ديالو او صعوبه في التنفس، فهي بحال تتحل هذيك الشرايين او شي حاجه في التنفس. مهم ولات بخير من جرباتها، لقات عليها واحد التحسن وقلت نشاركها معكم. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه، وغير قبلوا لي على التصوير لانه ما واضحش مزيان. ان شاء الله يا ربي نتمنى تدعموا القناه ديالي. اول خلطه ان شاء الله نحاول ناخذ ادوات اللي تيصوروا بهم. المهم هنا خديت هنا واحد القرعه عقمتها مزيان وتديروا فيها هذاك العسل وهذيك الحبه السوداء. من بعد ما تطحنوها تتخلطوها مزيان وتديروا فيها وقت اللي بغيتوها راه تستعملوها. كما قلت لكم غير قبلوا لي على التصوير ديالي، فهو مضبب وما عرفت كيفاش داير مع في الليل. ان شاء الله اول خلطه ناخذ الادوات باش نقدر يجي واحد التصوير اللي تكون واضح. نتمنى تدعموا القناه ديالي واشتركوا اللي ما مشتركش ويكتبوا لي كومنتير. ونتمنى لكم الشفاء، كاع اللي مريض نتمنى ليه الشفاء، وشكرا لكم بزاف.